أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من تزكى. قد أفلح من تزكى. وذكر اسم ربه فصلى. وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا. بل تؤثرون الحياة الدنيا. والآخرة خير وأبقى. والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى. إن هذا لفي الصحف الأولى. صحف إبراهيم وموسى. صحف